يقولون الماء سر الحياة، يقولون الماء سر الحياة. بس أنا أقول شيمو بنتي حبيبتي هي سر الحياة بالنسبة إلي طبعا. شيمو بنتي حبيبتي هي سر الحياة بالنسبة إلي. صاحبة قناة بكل بساطة مع شيماء عطية. هذا محتواها شيمو بنتي حبيبتي، طبعا محتوى جميل ورائع جدا جدا جدا. أريد أقول لكم شغلة طبعا بخصوص القنوات اللي ما موجودة عندي بالقائمة، بقائمة القنوات. طبعا قنوات كثيرة ما موجودة عندي يعني بالقائمة. أقسم بالله الخلل مو من عندي، الخلل من اليوتيوب، لأنه سويت سحب ورد، يعني لغيت القنوات اللي ما موجودة ورجعت مرة ثانية اشتركت عندهم ونفس الشيء ماكو أسمائهم. يعني ما معقولة ما مشتركة عندهم وأنا صار 4 سنوات أعرفهم وأروح عليهم ويجون علي، يعني متابعين قدامى ماشي. يعني هل معقولة أنا ما مشتركة عندهم؟ بس أقسم بالله يعني الخلل من اليوتيوب مو من عندي، فيا ريت تصدقوني، يعني يا ريت تصدقون كلامي. طبعا اكو ناس هواية لغوا الاشتراك من عندي، فانا اقول لكم اشكركم وبارك الله بيكم وجزاكم الله الف الف خير. اللي يريد يلغي الاشتراك من عندي براحته، واللي يريد يبقى وياي اهلا وسهلا بي، وعادي والله عادي عادي جدا براحتكم. يا تريدون تبقون، تريدون تلغون الاشتراك، عادي براحتكم. بس والله العظيم شوف كم مرة أنا حلفت أنه الخلل باليوتيوب مو من عندي، يعني أسماءكم ما موجودة، يعني السبب من اليوتيوب، تحديثات جديدة ما أعرف إيش والله ما أدري. يعني لغيت القنوات اللي ما موجودة ورجعت مرة ثانية اشتركت عندهم وأيضا ماكو أسمائهم. إذن الشغلة مو بيدي، اعذروني وسامحوني، وأنا أشكركم طبعا شكر الجزيل، بارك الله بيكم، جزاكم الله ألف ألف خير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.